أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما بسم الله الرحمن الرحيم. إن في هذا لبلاغا لقوم في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث آمنت بالله صدق الله